مشاهدينا الكرام، حياكم الله في حلقة جديدة من برنامجكم قصص كافيه. حلقة جديدة، ضيف جديد، وقصتنا اليوم راح تكون مع ضيفنا الكابتن أيهم. حياك الله أيهم. اهلا وسهلا فيك. أيهم، قبل ما نبلش حديثنا بدنا نضيفك فنجان القهوة. تفضل. من هون لبين ما تبرد قهوتنا حابين نلعب لعبة خفيفة سريعة. يلا نبلش. جاهز؟ أول سؤال بيحكي لك، قهوة سادة ولا حلوة؟ سادة. تركية ولا أمريكية؟ تركية. شوكولاتة ولا فانيلا؟ شوكولاتة. مالح ولا حلو؟ مالح. تصحى بدري ولا بتأخر؟ لا، بدري. بدري. كتب علمية ولا رواية؟ رواية. صيف ولا شتاء؟ شتاء. شتاء، حلو. سفر ولا شغل؟ سفر. سفر. أفلام ولا مسلسلات؟ أفلام. فريلانس ولا وظيفة؟ وظيفة. وظيفة. نص المليان ولا النص الفاضي؟ نص الفاضي. نص الفاضي، حلو. طيب أيهم، اسمح لنا خلينا نشوف تقرير بسيط من الشارع عملناه عن موضوع حلقتنا لليوم، وإحنا خلينا نشرب قهوتنا. تفضل. ممكن تكون موحدة للمجتمع زي كرة القدم. بغض النظر عن جميع خصوصياتك ممكن نجتمع احنا في لعبة واحدة ونكون تيم واحد وما في أي مشاكل. الرياضة بتساعد كثير على الدمج المجتمعي. سباحة. أنا طول حياتي بلعب تنس، يعني أنا حبي التنس يعني حب كبير. يس، لأنها بتحسن في تغيير نفسيتهم. أكيد لأن هي يعني تجمع الناس مع بعض. أكيد تطوير صحي، تطوير ثقافي. كرة القدم مثلا صارت أسلوب حياة. أكيد طبعاً. من ناحية النشاط، من ناحية الاجتماع مع ناس إذا كانت رياضة جماعية. هي أصلا الرياضة للتغيير، والرياضة أصلا الناس بتستخدمها للتغيير وللتطوير. أول سؤال، ممكن تعرفنا فيه عن حالك ووين اليوم أيهم حابب يوصل في حياته؟ أيهم العبيسات من محافظة الكرك. درست في جامعة مؤتة التربية الرياضية. تخرجت سنة 2021. وين حابب توصل في حياتك؟ أكمل مسيرتي في الدراسة، أكمل ماجستير ودكتوراه إن شاء الله من الجانب العملي، والجانب النظري أكمل التدريب، أوصل لمستويات متقدمة في التدريب اللي هي المستوى بي ومستوى سي في الناحية التدريبية. بالتوفيق يا رب. أيهم، زي ما بتعرف دائما الطفولة ما تلعب دور في تشكيل الشخصية. طفولتك قديش كان لها دور بتشكيل شخصية أيهم اليوم؟ تقريبا 70% من طفولتي، لأنه كان شغفي وأنا صغير الرياضة في المجال الرياضي. يعني كنت وأنا أيام المدرسة كنت أستنى متى يكون في بطولات أشارك فيها. كنت أشارك في كل الرياضات، يعني دائما كنت نمبر 1 في جميع الرياضات أشارك فيها. لما خلصت الثانوية العامة في الجامعة كان أول هدف رئيسي إني أروح أدخله هو تخصص التربية الرياضية عشان أتوسع في جميع الأشكال، يعني في جميع الرياضيات وأتعرف عنها أكثر. طيب لو بدي أسألك أيهم عن أفضل لحظة في حياتك؟ هو نجاح في التوجيه، اللي هو انتقال من مرحلة المدرسة والكتب لمرحلة الجامعة، اللي هو عشان الواحد يأخذ حريته الكاملة في عمله في الناحية العملية وفي الناحية النظرية. جميل جميل. طيب ولو حكينا لك أسوأ لحظة في حياة أيهم؟ هي إنه أول فصل رسبت في التوجيه في مرحلة الثانوية العامة. أها. طيب كل إنسان له مخاوفه بهالحياة وممكن نقاط ضعف أو شيء ممكن يقلقه في حياته. اليوم أيهم شو أكثر إشي بخوفك في الحياة؟ لا، مستقبلا أنا كشخص إلي أهدافي زي ما حكيت لك إنه أكمل ماجستير ودكتوراه، بس في المقابل إنه ما ألاقي شغل، فهي راح تكون من المخاوف بتواجهني أنا وبتواجه معظم الشباب، أو نحكي كامل الشباب اللي ما راح يلاقوا شغل في مستقبلهم. خبرني أيهم، كيف كانت بدايتك في العمل الرياضي والدراسة الرياضية؟ بلشت بدايتي كانت أول سنة لي في الجامعة، فانطرحت دورة تدريبية المستوى الأول سي من الاتحاد الآسيوي، فباشرت فيها. واللي هدف اللي خلاني إنه أخذها، كنت أتفرج على التلفزيون، أن أشوف فيه محللين رياضيين، أشوف المدربين
كنت اشوف اللاعبين، انا كنت افضل اني اتفرج على اللاعبين واشوف شو حركاتهم عشان ارد اطبقها. لكن كنت اشوف المدربين كانت التعليمات اللي يعطوها، فكان من شغفي انه اعرف شو المدرب اللي كان يعطيه للاعب داخل الملعب، يعني شو التواصل، شو الافكار اللي كان يعطيها المدرب للاعب داخل الملعب. لما طرحت الدورة التدريبية باشرت اني اخذها عشان افهم بعض المراحل التدريبية واعرف شو الخطط التدريبية اللي كان المدرب، اللي زي ما حكيت لك زمان اني كنت اشوف كيف كان يعطي الخطط التدريبية للاعبين داخل الملعب. فصرت اشوف، وحتى نظرتي اختلفت للمباراة من الناحية التدريبية او كمدرب، كيف بتكون المباراة او كيف بتمشي المباراة. جميل جميل. أيهم، في مقولة تقول أن كل النجاحات دائما ما تسبقها أو ترافقها الصعوبات. خبرني أكثر عن الصعوبات اللي واجهها أيهم في هذا المجال. كمان نفس الشيء في الدورة التدريبية لما دخلتها، فتفاجأت إنه كل اللي معي كان اللي بعديه كان عمره 32 سنة، فكانت شوية صعوبة إنه أقدر أتواصل معهم، إنه في المجال التدريب أو في الحصة التدريبية أنت كمدرب بدك تثبت شخصيتك على اللاعبين الموجودين عندك. فأول تدريب، ثاني تدريب، ثالث تدريب، المشرفين على الدورة فحكوا معي إنه لازم تقوي من شخصيتك وتثبت حالك عشان تقدر تجتاز هذا المستوى وتجتاز الاختبارات تبعته. أيهم، دائما ما نحتاج في مرحلة من مراحل الحياة عندما نقبل على خطوة جديدة، مشروع جديد، دائما بنحتاج حافز لها نكمل هالمشروع أو الاختصاص اللي احنا بلشنا فيه. خبرني أكثر أيهم، شو كان دافعك أو حافزك في هاي المرحلة؟ كان دافع وحافزي في هاي المرحلة إنه أزيد من معلوماتي أو أزيد من خبرتي في المجال هذا عشان يكون في عندي معلومات كافية اللي أقدر أفيد فيها المجتمع اللي أنا فيه. طيب أيهم، خبرني أكثر عن إنجازاتك الرياضية. أنا بعرف إنه عندك أكثر من إنجاز في مختلف المجالات الرياضية، يا ريت تخبرني أكثر. أول إنجاز نحكي من الناحية التدريبية اللي هو إنه حصلت على شهادة التدريب الآسيوية المستوى الثالث، وحاصل على مدرب 3x3 باسكت بول، وكمان ميني هاند بول مع المنتخب الهولندي، تدريب اللي هي المستوى دي مؤهل لمستوى سي. جميل. طيب أيهم، ممكن تخبرني أكثر كيف ممكن تفيد الناس اللي حواليك أو المهتمين في المجال الرياضي بخبرتك الحالية؟ بعض مرات في السيارة معي باخذ كرات، باخذ العدة الرياضية كاملة، فبروح لبعض المناطق النائية اللي ما فيها أصلا نحكي مفهوم الرياضة أو أنهم بيعرفوا شو الرياضة. فأول مكان رحت له فبتفاجأ إنه الأطفال قاعدين بيلعبوا في الكرة الخيش القديمة. فلما لديت للواقع زي هيك فحكيت إنه يعني كشخص في المجتمع وناجح لازم كمان أفيد مجتمعي في هالقصة هاي. فكنت أعطيهم دورات تدريبية أو نحكي حصص تدريبية في الأسبوع، كان يومين لهم. وأول مرة ثاني مرة كان في صعوبة في جمع الأطفال، يعني كانوا يهربوا مني، بس بعدين صاروا هم يدوروا علي ويستنوني في المكان اللي كنا ندرب فيه. أيهم، أنت خبرتني إنه أنت عم تتعامل مع فئات الأطفال، عم بتدرب الأطفال على لعب كرة القدم، عم بتحاول تلهمهم في هذا المجال. خبرني أكثر عن قصة طريفة أو إيجابية صارت معك خلال فترة تدريبك لإلهم. فترة تدريبي كانت ثالث حصة أو رابع حصة تدريبية بعملها لهم. فكان في شخص واحد من الأطفال كان يخاف يبعد، كان لما يشوف السيارة ويشوف الألعاب ويشوف القصص هاي كان يبعد، وبعض مرات كنت أنا أصور فهو كان يخاف من التصوير كمان. فكل حصة تدريبية يكون بعيد، يكون مثلا احنا بندرب في منطقة وهو يكون بعيد عنا في منطقة بعيدة وبيتفرج وبيشجع، قاعد بشجع في الأطفال. سألت الأطفال شو ماله، فكانوا يحكوا لي إنه خايف من نحكي المفاجأة إنه فطابيل وقصص زي هيك، فهو مش متعود. في أسلوبي يعني قدرت أخليه ينضم للأطفال، فحسيت عنده مهارة اللي هي مهارة كرة القدم. كنت أشوف فيه عنده سيطرة في التحكم في كرة القدم، فعجبتني الشغلة هاي فيه. فضلت كنت أسوي لهم أنشطة، وكنت أخصصه بالذات في الأنشطة اللي كنت أستخدم فيها كرة القدم في السيطرة. فحسيت إنه لقدام لو حدا يهتم فيه راح يكون شخص ناجح في المجال الرياضي.
والآن الحمد لله رب العالمين هو مشارك في فئات عمرية في سن ال 16 في إحدى الأندية في جميل المجتمع. جميل جميل جدا. أيهم، هل بتمارس مجال التدريب الرياضي حاليا كوظيفة أو لا؟ تمام. كمجال رياضي في نفس المحافظة بدرب في أكاديمية. طبعا بدرب فئات عمرية من 9 سنين ل 16 سنة في جميع الفئات العمرية. وطبعا احنا بنحب انه الفئة العمرية عندنا تستفيد ونفهموا المفاهيم الرياضية بشكل عام. الأساليب التدريبية اللي كنا نستخدمها، الخطط التدريبية، الأسلوب في التدريب، والاحترام والثقة المتبادلة بيناتهم. فهم اصلا ما بيعرفوا بعض من قبل، فداخل الاكاديميه يتعرفوا على بعض. فاحنا بنعزز عندهم شغله المفاهيم الرياضيه في جميع اشكالها، انه داخل الملعب بيكون قطبين، نعم بيكون في تحدي وبيكون في تنافس، لانه حلاوه الرياضه او اللعبه انه يكون فيها تحدي وفيها تنافس، لكن بعد المباراه بكون اصحاب واحباب. فهذا الشيء احنا بنعلمهم اياه، انه يكونوا أصدقاء، وحتى ما يتطرقوا مثلا قطبين إنهم يحكوا فيهم. خبرني أكثر، شو مشاريعك القادمة والإنجازات اللي بتطمح لها؟ إن شاء الله في نحكي من الناحية العملية في المجال التدريبي، إنه أكمل المستوى B والمستوى A، وأصل كمان لقدام في درجات عالية في المجال التدريبي. في الناحية الأكاديمية أنه أكمل ماجستير ودكتوراه إن شاء الله في المجال التدريبي. أكيد بنتمنى لك التوفيق أيهم. طيب لو حكينا لك، لخص لنا أكثر شيء استفدته أو أكثر شيء خلى أيهم يتطور من خلال هالتجربة العلمية والعملية، شو أكثر شيء ممكن يستفاد منه أيهم؟ اللي هو عززت الثقة بنفسي، صرت أتعامل مع فئات مجتمع مختلفة، يعني صرت أتعامل مع نحكي كونه في عنا لاجئين إحنا في الأردن، صرت أتعامل مع أطفال مصريين، صرت أتعامل مع أطفال يمنية، مع السورية. فهذا الإشي عزز مني، وصار عندي خبرة كافية إنه أقدر أتعامل مع جميع الفئات. جميل جميل. طيب اليوم أنت أيهم شاب، وفي كثير شباب أكيد عم بيتابعونا، فشو بتوجه للشباب اللي طموحين في المجال الرياضي أو بنفسهم مثلا يدخلوا في مجال التدريب الرياضي، شو ممكن توجه لهم نصيحة؟ تمام. نصيحتي للشباب إنه إذا قدر يجتاز مخاوفه والصعوبات اللي هو فيها، فهو إنسان راح يكون كثير ناجح. وأنا شخص يعني بحكي عن تجربة شخصية، أنا كان عندي كثير مخاوف فقدرت أجتازها والحمد لله رب العالمين. أنا يعني بحكي عن حالي إنسان ناجح لأني قدرت أتخطى الحواجز والمخاوف اللي أنا فيها. أكيد ما شاء الله عليك أيهم. طيب أيهم، لو شربنا هالفنجان القهوة إن شاء الله بس في مكان وزمان مختلف، خلينا نقول على سبيل المثال بعد فترة معينة من الزمن، شو الشيء اللي ممكن تطمح إنه يكون حققته من إنجاز أو غيرت في شخصيتك كأيهم؟ بطمح إني أصل مستقبلا، أو رؤيتي للمستقبل إني أكون حققت جميع إنجازاتي من الناحية الأكاديمية ومن الناحية العملية، وبشوف حالي إنه نحكي صاحب مشروع بيختص في المناطق النائية في توصيل المفاهيم الرياضية والألعاب الصغيرة وكرة القدم للمناطق النائية اللي احنا كثير نحكي كيف بدي احكي لك انه احنا كثير ظالمينها ما وصلت لها هاي الشغله. فطموحي انه يكون عندي جمعيه او منظمه خيريه اللي نقدر نصل للفئه هاي ونقدر نفهمهم المفاهيم الرياضيه. وصلنا لنهاية تقريبا حلقتنا، لكن ضل عنا فقرة صغيرة وهي لعبة بدي اياك تختار واحد من هالأربع ألوان. طبعا كل لون فيهم بيرمز أو بيحمل صفات معينة، وبالآخر راح نصنفك ضمن 4 شخصيات قيادية لنعرف شخصية أيهم أي واحدة من هالشخصيات. تفضل اختار لون لأخبرك أكثر عنه. الأخضر. الأخضر. صفات الأخضر: شخص مرتاح، مهتم بالآخرين، صبور ومحب للمشاركة، مشجع للفريق، وانت من الشخصيات اللي بتحب تعمل الشغل بشكل متناغم. هاي هي صفاتك يا أيهم. يا سلام. نتمنى انه يكون لك نصيب فيها ان شاء الله. الله يسعدك يا رب. أيهم، احنا وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم، لكن ان شاء الله بيكون في لنا لقاءات قادمة ووقت ان شاء الله بتكون حققت كل امنياتك وطموحاتك ان شاء الله.
مشاهدينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. انتظرونا في قادم الحلقات مع ضيوف جدد وأفكار جديدة. في أمان الله.